لله الذي هدانا لهدي وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه ألف بين قلوب أهل الإيمان فأصبحوا بنعمته إخوانا وحثهم على أن يكونوا كأعضاء جسد واحد أنصارا وأخدانا نهاهم عن موالاة أعدائه أعداء الإسلام والمسلمين وأوعدهم بمس النار والخذلان على الركون إلى الظالمين والصلاة والسلام على شمس الهداية واليقين المميز بين الطيب والخبيث المهين المأمور بالرزق والجهاد على الكفار والمنافقين وإعداد المستطاع من القوة المرهبة قلوب أعداء الله المخذولين سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين منقذا للخلائق من غضب الله ذي القوة المتين وعلى آله وصحبه الأشداء على الكفار الرحماء بين المؤمنين وأتباعهم وتابعيهم أجمعين إلى يوم القيامة الحماة بيضة الإسلام والدين المبين أما بعد فيا أيها الناس إلى ما هذا التنافس الفضيل ولم يزل القرآن العظيم ينبهكم وإلى ما هذا التناوم الشريع ولم يفرح الدهر لأقطان روحكم أما بان لكم أن الأمم قد تداعت عليكم تداعي الأكلة على القصعى واجتمعت على أن تمنع الإسلام والمسلمين وبلادهم فتمضغها فقط حتى ما تخشون الناس والله أحق أن تخشوا وحتى ما تتولون الأعداء والله ورسوله أحق أن تولوا أفطال عليكم الأمد كالذين من قبل فقست قلوبكم أم زال عنكم الخشوع لذكر الله فتحجرت أفكاركم وعقولكم ألا ترون أن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار عن مخافة الله وأن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وهو يحدث من خشية الله أفحسبتم أن تتركوا أن تقولوا آمنا وأنتم لا تفتنون أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبل وتبتلوا بمثل ما كانوا يبتلون فوالله ليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين وليعلمن الله الذين جاهدوا منكم وليعلمن الصابرين فقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الأبر صاحب القبر الأعظم صلى الله عليه وسلم أنه قال سيكون بعدي أمراء فمن دخل عليهم فصدقهم بكذبهم وأعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه وليس ببالغ علي الفوز ومن لم يدخل عليهم أو دخل عليهم ولم يصدقهم بكذبهم ولم يعنهم على ظلمهم فهو مني وأنا منه وهو بالغ علي الفوز وقال عليه الصلاة والسلام لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا وقال الله تعالى في كتابه العظيم بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله
وقال عليه الصلاة والسلام وهو في قبره حي: البخيل من ذكرت عنده ولم يصل عليه. وقال عليه الصلاة والسلام: وكفى به ابتهاجا وفخرا من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا. اللهم صل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك وأكرم قبلتيك سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتابعيه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. وارض اللهم عن صديق نبيك وصديقه وأنيسه في الغار ورفيقه من قال في حقه سيد من جاء منك بالنهي والأمر: لو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر. وارض اللهم عن الناطق بالصدق والصواب الفارق بين الحق والباطل الأواب الأواب من قال في حقه سيد الجن والبشر: لو كان بعدي نبي لكان عمر. وارض اللهم عن كامل الحياة والإيمان محيي الليالي قياما وتلاوة ودراسة وجمع القرآن من قال في حقه يكمل الخلائق وسيد ولد عدنان لكل نبي رفيق في الجنة ورفيقي فيها عثمان بن عفان. وارض اللهم عن مركز الولاية والقضاء باب مدينة العلم والسخاء ليث بن غالب إمام المشارق والمغارب من قال في حقه النبي الأواب: من كنت مولاه فعلي مولاه. وارض اللهم عن السيدين الشهيدين القمرين المنيرين ريحانتي سيد الكونين من قال في حقهما منير قضاء الدارين سيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين. وارض اللهم عنهم البتول الزهراء بذات جسد النبي عليه الصلاة والسلام العزيزة القراء من قال في حقها منقذ الخلائق عن النار الحاطمة سيد النساء أهل الجنة الفاطمة. وارض اللهم عن عم يكفيك المخصوصين بالكمالات بين الناس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس. وارض اللهم عن الستة الباقية العشرة المبشرة بالجنة الكرام وعن سائر البدريين وأصحاب بيعة الرضوان الجنود العظام وعن سائر الأنصار والمهاجرين من الصحابة والتابعين وأتباعهم وتابعيهم أجمعين إلى يوم القيامة. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عمرنا ظلاما ونجنا بحبهم عن أهوال يوم القيامة واجعلهم شفعاء لنا ومشفعين بين يديك يوم المحشر واجعلهم شفعاء لنا ومشفعين بين يديك يوم المحشر. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عمرنا ظلاما ونجنا بحبهم عن أهوال يوم القيامة واجعلهم شفعاء لنا ومشفعين بين يديك يوم المحشر. اللهم يا من أمره بين القاف والنون ومن إذا أراد شيئا قال له كن فيكون نتوسل إليك بجاه نبيك الأمين المأمون نتوسل إليك بجاه نبيك الأمين المأمون أن تنصر الإسلام والمسلمين وتنجد بعد وكان حقا علينا نصر المؤمنين ووفق ولاة الإسلام وصلاتهم لما تحبه وترضاه واصلهم عن الضلال والغي والميل إلى الشيطان وما يهوى. اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين واجعلنا منهم واخذل من خذل الإسلام
الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب للدعوات يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.